غادي تشوفوا معنا في هذه التجربة مقارنة ما بين ارخص piscine واغلى piscine. يعني انا غادي نمشي نجرب النهار الاول piscine اللي غيكون رخيص، الثمن ديالو 5 دراهم، والنهار الثاني غادي نشوفوا piscine اللي الدخلة ديالو 200 درهم، وغادي نقارنوا بيناتهم. ايوا حنا قطعنا، عطيتو 50 درهم، رد لي 40 درهم، حنا جوج 10 درهم. la piscine en face معنا. ونشوفوا شي بلايصه فين نرتاحوا، عاد نشوفوا البلاصة اللي نعوموا فيها. ايوا الاخوان، la piscine حنا فيه تيبان لي الماء خضر شي شوية اليوم، ما عرفتش علاش. المهم الناس متمتعه، الناس كتعوم، الناس فرحانة. التقييم ديالنا غادي يكون في الاخر ان شاء الله الفيديو. كاين زحام، كاين اكتظاظ بزاف على هاد la piscine صراحة الله. bien sûr بحكم الثمن 100 ريال الواحد، شنو بغيتي؟ oui. كما شفتوا الناس فرحان، الناس ناشطة، المهم خالقين الجو ب 100 ريال. اجي نسولوا واحد من هاد الناس نشوفوا كي مدوز التجربة ديالو ب 100 ريال في هاد النهار. وسط الاجواء وبنادم كلشي كتفكر خصك معاهم، فهمتي؟ ولكن راك تما. المهم الدوش فاش كتسالي ال piscine ديالك راه كاين، وريطات كاينين، العومان معروف عليه كيجيب الجوع. الحاجة اللي متوفرة قدام هاد la piscine ديال 100 ريال طون والحرور، واللي فيه واحد البنه يا سلام، اصلا تيكون فيك الجوع واحد الدرجة الحجر تقدر تاكله في ديك اللحظة. هاد la piscine اخوان تقدر دوز فيه نهار top، تفرح غادي مع العشران، دوز نهير ديالك ماشي مشكل. يعني الا كان الغرض ديالك هو تجي وتبرد، راه فعلا غادي تجي وتبرد. كاين شي حوايج ماشي هما هذوك بحال الزحام، يعني هاد القضية ما غاديش تاخذ راحتك فيها الا كنتي بغيتي piscine خاوي فين تبقى تصوطا، يعني تقدر تصوطا وتجي فوق راس شي واحد، هذه عادية. الماء على حسب ما تيقولوا راه كيتبدل كل نهار ولا ما عرفتش. ما النظافة بصفة عامة غنقدر نعطيها نجمه واحدة. ال vibe والاجواء، الناس خارجه مع عشرانها كيضربوا الطون والحرور، واش النهار تيدوز مزيان ولا لا، نعطيها 5 نجمات، لان هادشي راه تيبان لك في العينين ديال الناس، الناس راه فرحانة الحمد لله. ندوز دابا بكل اختصار للتجربه ندوزو للشطر الثاني من الفيديو اللي غنمشيو نجربوا اغلى piscine كاين في المدينة، وكنظن كاين حتى في المغرب، لانه دخل ب 200 درهم. غتدوى. اول حاجة كنلاحظها في هاد ال piscine، خلص 600 درهم حنا ثلاثة الناس، هو تيقلبوا لك حوايجك، السكن ديالك، المسائل ديالك ال privé، كيقلبوا لك على الدخلة، كتقلبوا قدام عينيك وفي الدخلة ماشي مشكل. انت اللي اصلا اللي جاي عندهم، فاللي عطى راسو الحجام بلا ما يسول علاش. ما علينا، دابا خلصنا كنحاول نشوف شي بلاصة اللي نستمتع فيها، واول حاجة كتبان لي هو هاد السطل الماء اللي مباشرة مشيت تلاحت تحته، وعلى برودة يا سلام. المهم هي كتدخل راه كتلف منين تبدا، حيت كاين بزاف، كاين دي جي، كاين داكشي باش في الاول تبرد كيما شفتوا بالسطيله، وتبردت بهاد الرشاشات. موراها قصدت اول toboggan اللي غادي نتزلق فيه، وهنا غطرا لي واحد الحاجة اللي ما توقعتهاش. الفوبيا ديال اي واحد فيه الثقة هو انه يدخل في هاد toboggan ويحصل في وسطهم، وهذا الشيء اللي وقع ليا. تفرجوا من الاول. الفوبيا ديال الضيق انا تفرجت في هذا الفيديو هذا. الحمد لله يا الطريق تسرحات. السرعة كتزاد. تخيل قبيلة فاش كنت واحد كنت خفيه شي واحد. المهم خرجت سلامات ومشيت اخويا، كنمشي داكشي ديال الدراري الصغار، كندير plongeon نطلع فوقها ونخلي الماء كيديني فين ما بغا. عندهم بلاصة اخرى فيها المواج اصطناعيين ما لقيتها ما خداماش. المهم هادشي اللي صورت لكم يقدر يبان لكم دغيا، ولكن راه دوزت اكثر من 4 سوايع، فاكيد غادي يجي الجوع. قصدت ال restaurant ديالهم بحكم انهم ما كيخليوكش تدخل حتى شي حاجة تاكلها، واخا بيني وبينكم راني مشهي الطول والحرور وانا عارف راسي ما غنلقاش عندهم لداخل. ما علينا، خصني نصبر ونشوف شنو موفرين لينا. الغديوه الاخوان تقامت علينا ب 175 درهم. ما علينا، كمل تعطي 200 درهم بقات لك 175 درهم ماشي مشكل. اجي نسولو واحد من الناس هنا اللي كيدوز نهارو، نسولو كيفاش كيدوز وكيفاش لقى هاد الجو في la piscine اللي الدخلة ديالو 200 درهم، واش فرحان ولا لا؟ كي جاك النهار؟ الصراحة مزيان، عامة مزيان، les activités مزيان. اش غادي نقول لك، جربت تقريبا كلشي الصراحة، ça va ما مزيان صراحة. الثمن كي جاك 200 درهم؟ الثمن اش غادي نقول لك، هو باش دير activité مرة تقدر دوز، ولكن باش تبغي تجي باش تجي بزاف ديال المرات، surtout كنتي بيكون بزاف شوية قاصحة الصراحة. الماكلة ما كنكذبش عليك، انا ما كليتش، انايا ما كليتش، انا صايم. شفتي المنيو واقيلا وصلتي؟ ما بغيتش نشوفو، انا عارف اش غيكون فيه. لا اخواني، قبل ما كان inviter كم تدخلوا كامل عندي الكيك، راه كندير لايفات يوميا بشكل يومي. الناس اللي كيبغيو يشوفونا live دخلوا عندنا حاليا. هكا جوج. chaîne كيك سميتها BS 1، نشوفكم تما. Voilà، كنظن كاع les activités اللي كاينين في هاد la piscine اللي يقدروا يكونوا راه حنا جربناهم. Donc ندوزو للتقييمات من الناحية ديال النظافه، الاستمتاع بالجو. يعني كاين ما تشوف هنا، كاين les activités، كاين يعني فين دوز نهار. كاين جوج حوايج اللي غادي نعقب عليهم وراه تكونوا عارفينهم déjà من الاول الفيديو، وانا ما عاجبنيش الحال اليوم. هو الثمن، اول حاجة 200 درهم، مازال متيق بلي راني مخلص 200 درهم، 600 درهم ثلاثة د الناس. الحاجة الثانية الماكله، ما عندهمش le choix بزاف، كاين طاكوس وبيتزا وداك الشيء démodé بالنسبة لبزاف د المغاربه. يعني حتى الماكلة حارمينك منها في الدخلة، راكم كتشوفوا تيقلبوك باش ما تجيب حتى حاجه. اللي بغى يجيب معاه شي نص ديال الطون، يعني مثلا افترضوا انه فرصة على راسو خلص ديك 200 درهم وقال ماشي مشكل ندي معايا شي نص ديال الطون وندوز به، ما يمكنلكش للاسف. عكس la piscine ديال البارح ديال 100 ريال، يعني فيه هذا le choix هذا. À part هادشي، نتمنى تكونوا دوزتوا معنا تجربه زوينة في هذا الفيديو اللي كان تجربه ما بين ارخص piscine 100 ريال و 200 درهم. انت بغيت نشوف رايك في ال commentaire، بغيتي دوز شي نهار في la piscine، شنو تختار؟ واش 100 ريال ولا هذا ديال 200 درهم؟ بغيت نشوف الاراء ديالكم تحت. هادشي اللي كاين. الا وصلتي لهنا راك تقدر تستافد من واحد البونص ديال 1300 درهم فاش كتسجل في 1xBet بهاد الطريقة وبهاد ال code promo اللي غتلقاهم في اول commentaire.